من مجلة الرجل: رئيس وزراء باكستان عمران خان: الفقر سببه سوء الحكم وليس قلة الموارد. إذا فسد رأس الهرم دمرت المؤسسات وضاعت البلاد. السلطة حلمي الأخير لرؤية باكستان الإنسانية. واجهت أزمات ونكسات في حياتي وأدركت أن الفشل أفضل مدرسة. السعودية مدت لنا يد العون ولن نتردد لحظة في الدفاع عنها. ولي العهد محمد بن سلمان يحدث ويصلح ويحارب الفساد، وهذا مثير للإعجاب. قدوتي مؤسس باكستان محمد علي جناح، القائد الأعظم في القرن العشرين. أي صراع له حل سياسي، والحلول العسكرية غير مرغوبة. وفي العدد الجديد أيضا الخمسة المؤثرون في قطاع الدواجن السعودي. من هم؟ هارفي بال، أول من ابتكر الإيموجي لإسعاد الموظفين. كيف يمكن لثقافة الشركة أن تقودك إلى النجاح؟ مجلة الرجل، للرجل قصة تروى.